Part 2 من صنع استيكرات الثلاجة. اليوم راح اسوي hot dog. يلا نعمل سندوتش كلب سخن. استخدمت عجينة السيراميك اللي انا صنعتها يدويا في المنزل، تلقون الطريقة مالتها موجودة بحسابي ومثبتة بال highlight. فاول شي راح نصنع شكل مخروطي اللي هو شكل الصمونة، وشفت طريقة بالنت انه هم يلونون بال eye shadow، فقررت اجربها واستخدمت الالوان اللي انا ما استخدمها، فلونت في البداية وبالحقيقة ما نجحت، فعفتها وقلت الون بعدين. وبعد ما كملت الصمونة سويت الصوصج ولزقتها باستخدام الغراء، وانطيت التلوين بالظلال او بال eye shadow فرصة ثانية ونجحت. وحتى اضيف لمسة واقعية ضفت هذين الخطوط مال الشواء عاد يعني، وهنا استخدمت عجينة سويتها هيجي على مود يعطينا شكل الخردل، وتركتهن ينشفن. وبعد ما نشفن جبت مغناطيس صغير على مود الزقها بيه، استخدمت الغراء وبعدين لزقتهم وتركتهم ينشفون مرة ثانية. واخير فقرة هي فقرة التلوين، ما عندنا شي يتلون بس الخردل، خليت اللون الاصفر عليه هيجي. واخير شي راح المعها باستخدام هذا الورنيش، وهذا الشكل النهائي بعد ما نشفن كلش cute. خليتن يم خواتن البيضات، اكتبوا لي شنو اسوي بعد.